السلام عليكم متتبعي قناتي، اش اخباركم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله واحوالكم طيبه. اليوم غادي نشارك معكم غداتي. بغيت ندير كسكسو، اصلا ما حطيتوش فلاشين ديالي، كنت حاطه غير باداز ديال الذره، كسكسو ديال الذره. واليوم غادي نشارك معكم الطريقه ديال الكسكسو ديالي انا كيف كنطيبو، وغادي نديروه بالقديد وشويه ديال اللحم البنات. يعني القديد فيه اللحم وفيه كرداس، واللحم الاخر اللي ما ميبسش. بسم الله على بركه الله، ندوزو لطريقه التحضير. عندي هنايا القديد البنات، وعندي الكرداس، وكنزيد حتى شويه ديال اللحم هكايا ما ميبش. القديد انا راه دائما كنرقدو في الماء طيب، كنخوي عليه الماء طيب وكنخليه واحد 5 دقائق حتى 6 ديال الدقائق، ونعاود نخوي ليه ونعاود نشلو تاني بالماء طيب باش تنقص منه ديك الملحه اللي كتكون فيه. ودوك الرواسب راكو عارفين ملي كيكونوا كيبسو، كاينه الغبره، كاين كنتفاداو هادشي وكنديروا الماء طايب. كناخذوا البنات بصله، نقطعوها هكايا شويه، ما طيشه حتى هي. صافي كنديروا كاس لاروب ديال الزيت البنات. كندير انا الزيت البلديه، بغيتو ديروا خليط بين الزيت البلديه والعاديه ديروها. سكنجبير، خرقوم بلدي، بزار، كندير فلفله حمراء البنات. في هذا الكسكسو ديال القديد انا كندير فلفله حمراء، الاخر ما كنديروش. الكسكسو العادي اللي بالتفايه وهذا راه ما كنديرش فلفله حمراء، مي ديال القديد والكرداس كنديرو. وكندير حتى شويه ديال الكمون في هذا الكسكسو هذا ديال القديد، غير شويه يكون ناقص على البزار والسكنجبير. صافي غنديرو هاد العناصر هادو كلهم يتقلاو. صافي البنات البرمه راه تقلات، غندير نرويها بالماء طيب. هنا البنات غادي عندي الكسكسو اول مره صراحه كناخذ هاد الماركه هادي، يلا غادي نجربو اول مره. ما لقيتش انا كناخذ اما داري ولا تريا. بسم الله. كندير شويه ديال الزيت البنات هو الاول، كنلبسو كامل باش ما يتعجنش لينا. صافي كنبقاو نرشو بالماء.
كنرشو بالماء وكنفتلوه. فين ما يشرب نعاودو نرشوه واحد 3 د المرات حتى ل 4. انا الاخر شي مرات كنشلو كاع البنات ما كيوقع ليه والو. الماركات الاخرين اللي كنستعمل داري ولا هذا الدريه كنشلو صافي وكنخليه حتى كينشف، كندير ليه شويه ديال الزيت وكنديرو في الكسكاس. هذا ما بغيتش نزعم عليه تنجربو. كيبان ليا واقيلا مزيان كيشرب الماء دغيا. صافي غادي نلوحو الخضيره ديالنا. عندي هنا خيزو ولفت محفور ولفت الصفر، والقريعات غادي نخليوهم حتى من بعد ان شاء الله. صافي البنات الكسكسو ديالنا راه بان ليا تبارك الله غزال. عرفتوا واش كيشرب الماء وكله مفرز على بعضياتو. شو غادي نديروه يشبع الفار المره الاولى ونرجعوا معكم. صافي البنات هو الكسكسو ديالنا شبع فار المره الاولى. كنحلوه هكا وكنديروا الماء باش ما تشرب الماء كيكون مزيان. وشويه ديال الزيت البلديه غير يشرب الماء وعاودوا نزيدوه. تبارك الله راه كلشي كيعرف. انا كنهضر مع المبتدئات البنات اللي اول مره تبغي طيب كسكسو. كلنا كنا هكاك. صافي نشبعوه الماء مزيان حتى ينشف وغادي نعاودو نردوه للكسكاس. صافي البنات هذه المره الثالثه غادي نديرو الملحه. الملحه راه ما درتهاش في البرمه كاع البنات لحقاش القديد كيكون شويه مالح حتى نسالي وندوق. الا كانت خاصه ونزيد واحد شويه كندير غير في الكسكسو. صافي وكنعاودو نديرو شويه ديال الزيت البلديه. واحد رشيشه خفيفه ديال الماء لحقاش تبارك الله راه شرب ولا مزيان. القصريه الكبيره البنات تهرست ليا راني قسمتو على جوج. درت غير في هاد الصغيره باقي ما خديتهاش.
صافي البنات، من بعد ما درنا الملح الكسكسو ديالنا غادي نديرو القريعه هي الاخرى لحقاش كطيب دغيا. والكورجيت القريعه الصغيره حتى هي. فليفلات حارين، واحد القبيطه ديال المعدنوس والقزبر، ومطيشه البنات. كاين اللي كيحكها، انا كتعجبني هكايا، وكاين اللي كيدير طماطيشه ديال الحك، انا ما كنديرهاش. صافي غادي ندير شويه ديال البزار وشويه د السكنجبير، نتبل هاد الخضيره وندير الكسكسو ديالي الفور المره الاخرى. صافي البنات، الكسكسو ديالنا راه طاب. صافي انا غادي نسقيه ونرجع معكم في الشكل النهائي ان شاء الله. هذه هي الشهوه ديال اليوم البنات. نتمنى لا فيديو ديال اليوم يعجبكم ان شاء الله وينال الرضا ديالكم. وإلا عجبكم بارطاجيوه مع الاهل ومع الاصدقاء، واللي كيشوف القناه ديالي اول مره وعجبو المحتوى ديالها يشترك ويضغط على الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله، باش تعمل فائده للجميع ان شاء الله. وما تنسونيش بلي لايك وبالتعاليق ديالكم الجميله، وخليت لكم الراحه ان شاء الله. نلقاكم في الفيديو الماجي في اتم الصحه والعافيه، وباي باي عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. سلامه.